كنزة بنتي، نعطيك échantillon تاع القماش، تجيبي لي معاك 3 مترات. مش كيش نلحق اليوم ماما، عندي TD ومن بعد نروح نخدم، واليوم الخميس. البنات عييت، انا نروح. déjà من نيتك كنزة، زيدي معانا شوية، ياك دخلي للدار تريحي ترقدي، واش حديري؟ en plus غدا ما نقراوش بكري. oui. الله نلقى خدمة stable. قول لها الحمد لله يا ربي. الو كنزة، كنزة، كنزة شراو لنا دار، كنزة رانا راحلين منا، اقسم بالله غير شراو لنا دار.